وكل الطيور بأنك حر. قل للبساتين قومي لأجلي ونامي على مرفقي. يا دموع الفرات، يا دموع الفرات ارسليه، ورد الغبار الذي ناثروه عليه، وقصي عليه حكايا العراق المعذب منذ الأزل. يا دموع الفرات امنحيه الندى، واجعليه طريقا من الحزن، اجعليه نقيا كما ذهب. يا دموع الفرات اجعليه يصلي، واجعليه ينام ويحلم كما ورده في السواق وفي غفوة في مراي النعاس. كما ولدي قاب قوسين مني ومن حضني كنت أحلو إليه، ولكنه لم تلطفه الشباك. طير من النور أو قبس من إله، ومروان مثل الندى لا يفزز وردا ويتبعه أينما طاف سرب الفراشات. مروان كحل العيون ومرهمها وحبيب الحنايا، ومروان رفرفة الفجر، ومروان صدق النهار، ومروان لون الضحك وقافلة الخر، مروان عش الندى. إذا أين أنت ومروان هذا المسير الذي خطفوه؟ أين أنت؟ أين السماء؟ أعيدي إلي عمودي، أعيدي إلي عيوني. ومروان لب من الماء خمر من الغيم، ورد شبابي وتلويحة في مرايا السماوات. ومروان أهلي وقلبي الذي علم الحب للطير. دابت الشموع ودابت معها عيون أمك، لا حزن سوى حزنها يحفر في القلوب. علقت قمصانك وبناطيلك وظلت تشمها، تدخل إلى غرفتك كأنها تدخل إلى مسجد. أنت هنا في مسامات الجدران والمرايا، وهذا السرير كالخال وحاسبك حزين. هبطت نجوم تقطر